السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ معاكم ام ملك وفيديو جديد ان شاء الله يعجبكم. النهارده بقى هنكمل تنظيفات رمضان. كل سنه وانتم بالف خير. المره اللي فاتت عملنا مع بعض بدانا من المطبخ وخلصنا المره اللي فاتت الشفاط. بالشباك بقى بتاع المطبخ غسلناه وغسلنا السيراميك اللي فوق المطبخ وغلفنا المطبخ من فوق وخلصنا كمان المطبقيه، يعني خلصنا الجزء بتاع المطبخ اللي فوق رخامه الحوض. المره دي بقى هخلص كل الجزئيه اللي فوق. الناحية التانية بقى هعملها النهاردة. تمام. زي ما انت عارفين انا بقسم شغلي كده، كل يوم بقسم كده جزء من المطبخ وبخلصه عشان بس ايه، ما يعني ايه الدنيا تبقى برضو ايه متظبطة معايا واخلص الحاجة يعني تبقى فعلا بضمير. قبل ما ابدأ الفيديو شجعيني باللايك ويلا بينا. جبت بقى السلم وطلعت كده عليه زي ما انتم شايفين. انا كنت مغلفه المطبخ من السنه اللي فاتت من فوق كده كله بالمشمع. فهبدا بقى دلوقتي. طبعا المشمعات عليها تراب، فهشيل بقى كل المشمعات ديت هلمها كده وهنزلها. تمام. وبعد كده همسك بالفرشه ديت همشي عليها على المطبخ كله عشان لو في اي اتربه ولا عفاره ولا اللي هو التراب الخفيف دوت انزله كله. تمام. وبعد كده بعد ما انزل الاتربه دي كلها هبدا ان انا اغسل السيراميك اللي ورا المطبخ. بنبدا من فوق لتحت عشان بس ايه ما نعملش تحت ونرجع نوسخ تاني، لا امشي بخطوات كده. عايزاكي بقى ايه تتشجعي انت كمان وتقومي برده كده تمسكي المطبخ بتاعك وتحميه كده وتنزلي كل حاجه فيه تغسليها وترصي تاني. احنا بنحس بفرحه رمضان بالتنظيفات اللي بنعملها واستعدادات. خدي بقى طاقة إيجابية من الفيديو، قومي انت كمان تشجعي واعملي، مش تاخدي طاقة إيجابية وتتفرجي وتركني، لأ. قومي كده كل يوم قولي النهاردة أنا هخلص المطبخ من فوق، النهاردة أنا هخلص المطبخ من تحت، بكرة هغسل المشايات، هنزل النيش واعمله. قسمي كده شغلك بالورقة والقلم. بكره انا عندي اكل، خلاص انا هعمل كذا وكذا وكذا. فانتي بالورقه والقلم ظبطي كده الايام اللي ناقصه قبل رمضان وحاولي ان انت تخلصي كل حاجه. عايزين ليله رمضان نبقى مستعدين ونستقبل الشهر الكريم وشقتنا نظيفه وتبقى زي الفل ونمسحها بقى ونفرشها، ويوم ليله رمضان بقى نحضر السحور كده ان شاء الله، وتبقى الدنيا مترتبه حوالينا كل حاجه ايه يعني مستعديه للشهر الكريم بامر الله. بدات كده بالمساحه امسح. هو كده كده مش متوسخ، هو بس يعني لو في اي تراب ولا اي حاجه امسحه كده، لان انتوا عارفين ان السيراميك بتاع المطبخ بيبقى نظيف ما عدا بس الحيطه اللي بتبقى حوالين الشفاط هي بس اللي بتبقى لما دهون. انا كده كده غسلتها معاكم في الفيديو اللي فات. مسحت كده بقى بالمساحه دي جميله جدا جدا. مسحت كله كده بشويه بريل وشويه الجنرال. خلوا لي بصوا السيراميك بقى مرايه. تمام. خلصت بقى السيراميك، غلفت كده المطبخ كله بالجرايد. المشمعات خلصانه من عندي ومعرفتش اجيب، فحطيت بقى ايه قلت اتصرف كده وحطيت الجرايد. احمي المطبخ من فوق بقى عشان يبقى سهل عليا لما احب انضفه تاني اشيل واغلف تاني حاجه تانية. نزلنا بقى دلوقتي على الظرف كده. خلاص طبعا خلصنا الجزئيه بتاعه المطبخ كلها من فوق بالسيراميك. بصوا بتبقى يعني بحسها بتبقى متعبه قوي الطلوع على السلم، واللي هو الواحد يشتغل على فوق. يعني عندي اشتغل في الظرف بس ما اشتغلش فوق قوي كده. المهم يعني احنا نزلنا وبدات ان انا افضي في الظرف كلها. انا الموضوع دوت هعمله معاكم في المطبخ كله مش ظرفه واحده، لا بعمل ايه، ببدا ان انا انزل كل يعني بفتح ظرفه ظرفه. ما ننزلش طبعا المطبخ كله، اوعي تنزلي المطبخ كله فلوسي فيه وما تعرفيش ترجعي كل حاجه مكانها ولا عيالك يجوا يكسروا لك حاجه، لا ظرفه ظرفه كده. خليكي منظمه كده في حاجتك. ظرفه ظرفه نزليها على الرخامه، خدي الحاجه اللي فيها على الحوض اغسليها. يعني هي الحاجه كده كده نظيفه يا دوبك بس كده ايه عشان تبقى لامعه معاكي وتبقي رصه الحاجه وهي نظيفه. تمام. ابداي اغسلي على الحوض ونشفي على طول اول باول. نشفي بالفوطه معاكي كده، تكون فوطه كبيره كده فوطه مطبخ، ونشفي بيها اول باول عشان ايه ما تستنيش ان هي تنشف يعني في وقت كبير وترجعي ترصي الحاجه على طول وما تتاخريش يعني في العمايل. تمام. نزلت الحاجه هاخدها على الحوض انا انضفها لوحدها. وبعد كده بالضرفه كده وبدات ان انا بفوطه ناشفه انزل كل الفتفته اللي في الضرفه لو اي حاجه يعني وكده. وبعد كده بقى بالفوطه التانية بلمع بيها الظرف كلها. بلمع. بصوا انا بمسك المطبخ قبل رمضان احميه، يعني بمعنى الكلمه بمسكه احميه من سيراميك لشفاط للحاجات كلها، بغسلها بفرش تاني على النظافه، بمسح بغير كل حاجه، يعني كل حاجه تتخيلوها. هي دي فرحتي فعلا برمضان، ان انا انضف كده واحس بتغيير، احس ان الحاجه نظيفه، الحاجه شكلها حلو. بصيت كده الضرفه زي ما انتم شايفين. بصوا طبعا المفارش برضو مسكتها لمعتها كده بالفوطه وفرشتها. مخليه الضفه ديت عامه للاجهزه، يعني ماكينه البيتيفور، المضرب الكهربائي، المفرمه بتاعت البصل والثوم، القالب بتاع الكيك، انتوا فاهمين. بقيه قطع الخلاط برضو القطع التانية حطاها برضو في من ورا يعني كده. يعني عامه مخليها للاجهزه يعني كده.
حاولي تخلي كل حاجه ليها علاقه ببعض مع بعض، يعني الاجهزه خليها مع بعض، البلاستيكات مع بعض، القطن الحلل مع بعض، قطن الكوبايات كده، يعني نظمي الدنيا على قد ما تقدري. تحت هنا بقى حطيت ايه، تحت هنا حطيت الشفاشف بتاعه العصير، الطاسات، اطباق الفاكهه، المنظمات، كده يعني نظمت الدنيا على قد ما اقدر. وبرده طول ما انا برص بحاول ان انا اغير الرصه اللي انا كنت رصاها قبل كده، عشان لما افتح الظرف احس بتغيير للحاجه اللي عيني متعوده عليها. طبق الفاكهه ده ان شاء الله ربنا ما يجيبش حاجه وحشه، نطلعه كده على العيد نحطه على السفره كده ونرص فيه الفاكهه كده مع بعض ان شاء الله. دوت الهون بتاع سبوع مكه، لسه طبعا بحتفظ بيه، حطاهم كده بقى وظبطنا الدفه شكلها. نزلت بقى على الرف اللي تحتها كده، بصوا يعني الرف دوت غويط جدا لجوه، مستغلياه بقى في ايه، مستغلياه مخلياه كله كده للكوبايات والمجات. ما تستغربوش يعني ايه، عارفين انتوا كل طقم كده حطاه، بيبقى انت عايزه تعيني الكوبايات، عندي يعني الكوبايات يعني كده مش عارفه، مبقاش عارفه احطها فين، فبقول الرف دوت غوي استغله في ان انا اعين بقيه الاطقم كلها اللي انا يعني لسه ما يعني استخدامي ليها قليل. يعني انا كده كده حاطه في المطبقيه اللي انا بطلعهم على طول، عشان كده شايفين التراب ملموم عليهم ازاي. هاخدهم بقى على الحوض شفه كده سريعه حلوه كده بشويه بريل، نخليهم ايه، يبرقوا. دوت المفرش اللي انا هفرش بيه في الضرفه. شايفين المفرش ده سيلفر، خامته حلوه جدا، تحسوه زي مشمع كده، فعجبني بصراحه قوي. اللفه منه ب15 جنيه، فسعره حلو وكده. قلت بقى مش هحط المفرش اللي انا كنت حطاه دوت، لا اشيله واحط دوت. يعني كتغيير للشكل، يعني كده احس بتغيير برضو. يعني ما تحطيش الحاجه زي ما انت كنت حاطاها، لا غيري بشويه مفارش، غيري بتغيير النظام، بتغيير الحاجه اللي انت رصاها. هبدا بقى اخد المقاس واقص بالمقص. خلصت كده الدرفه، بص حطيت المفرش بقى، شايفين شكله لذيذ ازاي، ويعني وخلى كده شكل الرف حلو. يعني كنت مخليه المفارش اللي هي نازله لتحت ديت، اللي انا كنت لسه شايلاها قدامكم ديت، لا غيرتها كده. وحطيت برده طقم دوت بتاع السكر والشاي ده، كنت حاطاه على الرخامه. قلت بقى اشيله على الرخامه، احاول اخف الحاجات شويه اللي على الرخامه واحطه هنا شكله حلو. حطيت الكاسات اللي شكلها لذيذ الصغنطوطه ديت كده جنبهم، يعني برص برده كده بشكل ظريف. ومن جوه حطيت بقى ايه، كل بقيه الكوبايات والمجات. تمام. زي ما انتم عارفين بننزل كده واخدين واحده واحده كده من فوق لتحت. هننزل بقى دلوقتي على الايه، على الفرن. هطلعه بقى دلوقتي من الرف كده واحطه على الرخامه عشان امسكه اغسله غسله محترمه. وانضف برده الرف بتاع الفرن كده. طلعته كده على الرخامه، امسك بقى سبونش وشويه بريل كده وايه، واغسله كله. مش هغسله بقى بسلك ولا اي حاجه عشان بس ما اجرحوش. بصوا انا بغلفه كده بالفويل، اللي هي الرف اللي هو بتاع الصاج بتاع الفرن، بغلفه بالفويل بيحافظ لي عليها. يعني يا دوبك اطلع الرف ده اشد واغسله على الحوض كده غسله عاديه خالص، اكني بغسل طبق ولا اي حاجه، ما بيتعبنيش لان انا كده كده مغلفاه على طول، فبيبقى نظيف. واغير له الفويل بتاعه ويبقى معايا زي الفل. همسك بقى الفرن كله كده من الجوانب ومن جوه ومن بره بشويه بريل كده وايه، وننضفه يعني وكده. وفي نفس الوقت برضو هشد الرف بتاع الفرن ده وتطلعه لبره كده، وهمسكه بالفوطه برضو وانضفه كده وافرش له مفرش نضيف، ونرجع ايه، نرجع الفرن تاني مكانه. هنشف بقى بعد ما اغسل كده كل الفرن، هبدا بقى بفوطه ناشفه والم كل الصابون، وبعد كده فوطه مبلوله والم الدنيا دي كلها، امسحه ميه نضيفه ولغايه ما ينضف معايا. خلصت كده الفرن كله كده بالسبونشة ونضفت كله كده، وطلعت الصوبة دي غسلتها على الحوض وغلفتها كده بفويل نضيف كده. بصوا بقى زي الفل معايا. ناقص لي بس اللي انا لمع الازاز بتاع الباب بتاع الفرن. يعني انا غسلته بالسبونشة، بس برضو الملمع بيخليها لي زي المراية. نعامله معاملة اي مراية في الشقة عادي جدا. همسكه بقى بالمناديل كده وامسحه. رجعته بقى مكانه كده وحطيته مكانه. شايفين بقى الشكل العام بقى عامل ازاي. طبعا مش هوصل له كهربا برده لاني لسه غسلاه يعني كده. فرشت بقى المفرش برده السيلفر اللي انا وريته لكم ده، برده قطعت كده على قد الرف كده من تحت الفرن وحطيته كده. والرف بتاع الفرن ده برده نضفته كده ولمعته بالملمع بتاع الخشب وايه، وفرشت المفرش. شايفين شكله بقى حلو قوي، تحسوا كده ان هو منور الرف. يعني الالوانات الفاتحه عامه تحس ان هو بتدي اضاءه. شايفين اساسا البتاع بيلمع، تحس ان يعني حاسه ان الدنيا بقت منوره معايا شويه. شكل بقى الدنيا، بصوا بقى شكلها حلو ازاي. التغيير برضو حاجات بسيطه بس بتفرح. يعني مفرش زي كده مش غالي، بس يعني مدي منظر حلو للمطبخ وكده.
نزلت بقى الرف التاني اهوت. بصوا احنا خلصنا الجزئيه الاولانيه بتاعت الفرن ديت بالرف اللي فوقيه بالظرف وكده. اتنقلت بقى على الجزئيه التانيه، انا بادئه من اليمين للشمال تيمنوا يعني. نزلت بقى كل الحاجات اللي كانت في الرف كده زي ما انتم شايفين. جبت بقى الكرسي وهبدا بقى ان انا اطلع عليه، يعني يعني ايه عشان اقدر ان انا ايه ارص الحاجه وانا واقفه مرتاحه كده. فهبدا بقى ان انا اروق الدفتين دول كده واظبطهم واغسل الحاجات اللي فيها كده، وبرده على السريع بفوطه نضيفه كده هنشفهم عشان نرص الحاجه على نضافه. ما بغسلش معاكم الحاجه عشان ما اطولش عليكم الفيديو وتزهقوا مني وكده. لا انا بعرفكم انا بعمل وماشيه معاكم خطوه بخطوه، اللي هو ايه اشجعكم وتشوفوا انا وصلت لايه. بصوا بقى كده خلاص انا غسلت الحاجه كده ونشفتها كويس جدا جدا، اوعي ترصي اي حاجه فيها يعني مبلوله. تخلي بصوا تخلي ان ممكن تبقى بيئه لتربيه الحشرات، يعني ربنا يعافينا يا رب. حطيت كده البراد دوت انا حاطاه كده من فوق، وحطيت بقيه الاطقم بتاعه الاطباق يعني وكده واللبانات يعني والحاجات ديت حطيتهم كده فوق كزرولات يعني كده. تمام. وطبعا المفرش زي ما انتم شايفين نضيفه زي الفل. تحت بقى حطيت بقى كده كل البولات بقى والحاجات السرافيس الكبيره والغربال والحاجات ديت. اتنقلت بقى قفلت الضرفه كده خلاص. اتنقلت بقى الناحيه التانية عشان انزل بقى كل الحاجات اللي انتم شايفينها دي. دولت بقى هنزل الرفين مره واحده، وانضفهم مره واحده ونغسل الحاجه اللي فيهم ونرصهم على نضافه. بصوا بقى انا ما خليتش بدات بقى ان انا ارفع المفارش وما خليهاش مدلدله كده من الدرف. يعني قلت ايه هرفع بقى كل المفارش، مش هخليها تبقى ظاهره كده من تحت الارفف وكده، لا هنرفع كل الكلام دوت. كنت مستنيه بصراحه اعمل الموضوع ده لما انضف يعني المطبخ وكده. فضيت بقى الضرفتين زي ما انتم شايفين دولت الضرفتين اللي هم الازاز اللي بيبقوا مبينين حاجه فيهم، دايما مخليهم للطقم الصيني بتاع المطبخ. الكوبايات يعني عامل زي النيش كده بس بتاع المطبخ، انتوا فاهمين. نزلت بقى الرفين كلهم كده. بصي هي الحاجه نظيفه بس ايه متربه، يعني عايزه تتشطف بس تشطف على السريع وننشف على طول اول باول ونرص حاجتنا تمام. والمفارش برضو نزلتها برضو، بس ايه هفرش المفارش السيلفر مش الذهبي دولت، هفرش اللي هو السيلفر دوت همسحه كده بالفوطه ونفرشه مع بعض. وهوريكم بقى شكل. خلصت بقى كده رص الرفين، يعني هما بصراحه خدوا مني وقت كبير وحسيت ان انا تعبت فيهم كده عشان يعني حاجات يعني ببقى خايفه عليها ان هي تتكسر وكده، بالذات الازاز والصيني والحاجات ديت، فعماله اعملهم وانا واخده بالي. بس يعني دايما الازاز والصيني والحاجات ديت بيلمعوا ويبرقوا معاكي بشويه بريل كده تغسليهم تلاقيهم لمعوا بقوا زي الفل، يعني ما بيحتاجوش بصراحه دعك ولا غسيل ولا اي حاجه، شطفه كده على السرير بشويه الميه والبريل وبيبقوا زي الفل. نشفت كل حاجه ورصيتها. رصيت بقى حطيت كده اللي هو المفارش ديت الحلوه ديت من فوق. يعني حسيتها كده بصوا يعني الضرفه لما بتكون مبينه الحاجه اللي جواها بتبقى مديه كده ايه يعني لمعه. شايفين الناحيه التانيه عشان فيها المفرش الدهبي شكله مش قد كده، انما السيلفر ده تحس ان هو منور الضرفه كده. خلاص بقى قفلنا الناحيه دي. حطيت فيها السني من فوق ومن تحت ال الكوبايات بتاعه العصير كلها كده، وحطيت كل طقم لوحده كده منظمه الدنيا على قد ما اقدر. ابتديت بقى ان انا ايه انزل الضرفه اللي جنبها على طول كده عشان ايه اخلص يعني وكده. هنزل بقى كل الحاجات ديت ونفس اللي عملته في الضرفه الاولانيه هعمله هنا. عودي نفسك ان انت كل حاجه ليها علاقه ببعض تخليها كده ايه مع بعض. خلاص اهي الضرفه رصيتها اهي. شايفين بقى بصوا شلت بقى اللي هو الذهبي ده خالص وحطيت بقى اللي هو الفضي دوت شكله حلو وظريف. حطيت بقى هنا السلاطين بتاعه الشوربه ورصيت كده اللبانات والمجات، يعني بحاول ارصهم رصه حلوه كده على قد ما اقدر تمام. فضيت بقى كل الضرفه دي اخر ضرفه بقى في المطبخ، فضيت كل الحاجات اللي كانت فيها. دايما انا مخليه الضرفه ديت للاطباق اللي احنا دايما بناكل فيها، الاطباق بتاعه الغرف الميلامين يعني كده اللي احنا بناكل فيه، مخليها جنب البوتاجاز عشان لما اجي اغرف الاكل اطلع على طول الطبق على بعض الاطباق يعني مع بعضها وكده. فضيت بقى كل الحاجات ديت انا كده ايدي فيهم على طول، يعني ايه مسح على السريع كده ونرص الحاجه مع بعض تاني. خلاص كده رصيت الضرفه كده زي ما انتم عارفين ان الضرفه ديت للمنامين، وحاطه معايا الكبه عشان برضو ايدي باخدها على طول، يعني بفرم البصل وانا بطبخ مش عارفه ايه كده، يعني مخليها للحاجات اللي انا بستخدمها على طول عشان دي جنب البوتاجاز. كده انا خلصت المطبخ بس مش هلمع بقى الخشب دلوقتي، انا هخلي التلميع اخر حاجه خالص بعد ما اخلص المطبخ كله. هلمع الخشب بالازاز بالمقابض كل الحاجات دي هلمعها في الاخر. كده احنا خلاص خلصنا مع بعض كل المطبخ من فوق كله كده، مش هيبقى ناقص لي الا المطبخ من تحت والغسيل بتاع المشويات والبوتاجاز ان شاء الله برضو نعملهم مع بعض. لو وصلتي نهايه الفيديو وصلتي لغايه دلوقتي ما تنسيش تشجعيني باللايك واشتركي عشان اوصل لاكبر عدد قبل رمضان. وكل سنه وانتم بالف خير واشوفكم بقى على خير الفيديو الجاي.
باي باي.